صار عندي نظام كامل ستار 6 Windows، يعني ستار على safety، ستار XP، Service Pack 2، Service Pack 3 و XP. استاذ، مزود بكل برامجي استاذ، كل برامجي استاذ، والالعاب وال screen saver ات استاذ، كل شيء خاص فيه استاذ. يعني نظام استاذ حاله حاله انظمة داخلية استاذ. زودته بنسخه الاخ استاذ اللي هي XP استاذ. هاي النسخة استاذ تدخل بس بالقرص تشتغل، يعني نظام كامل، بس لما يطلع القرص حيخلص هذا النظام الكامل، حيطلع تنتهي كل شيء فيه، وهو يشتغل عادي النظام اللي استاذ يحب بعد استاذ. ومسوي مال شروحات مال برامج استاذ، يعني على ال PowerPoint استاذ، مثلا مال basic استاذ، استاذ اللغة اللي ندرسها. ممنون ممنون. استاذ. يلا، بارك الله فيك بالانجليزي، يلا.